هو هم كان بباله خاف بنيه، خاف هذا. ها؟ اي قبل. ها؟ قبل. ايه؟ اي. كان بباله وحده يتزوجها؟ اي خطيبها ما مثل قسمه. ها، هنا العلة. هنا العلة. يعني هو كان يحب البنية؟ اي. وما صارت قسمتها. ما صارت قسمتها. وراها خرب عقله؟ اي، انه وراها بشهرين طاح. نعم. كان بباله تعرسين له وياخذ اللي يحبها. وتالي ما الله قسم. سبحانه وتعالى. امر بيده. نعم اعزائي المشاهدين، يعني هسه من كلام الحجية عرفت انه هذا الشاب محمد كان يحب البنية، متعلق بيها، وخطبها لاكثر من مرة، لكن والدها رفض. ورا شهرين هي تزوجت، مو؟ اي خلاص. ها؟ تزوجت. تزوجت ورا شهرين فقد عقله، وهاي نتيجته. هاي سنة ثالثة مطرحها. ورا ما عرست مباشرة. شلون سمع بالخبر مال عرسها؟ خابرته. خابرته؟ اي. ايه؟ ايه. بس لو ساكتة هم مشوى. ها؟ هم لو ساكتة هم مشوى. خابرته ومشي وديت. روح. صار بي والله بساعتها. سافي يريد يصيح ويبكي. شنو تكرم مثل المرأة؟ هاي ما بيك؟ قال هاي فلانة خلاص. هي نسوان وايد، بنات وايد، تخير. انت تقولي له؟ اي والله انا وابوه. تخير تريدي نلبسك اياها. قال لا بس هي رجل. مو ذاك الهدف. لو هي لو ماكو. ماكو. انا رحنا لابوه خذيناه، خذينا بنات خاله، بنات عمي، ماكو. قال لاكو. والله. عقله وقف. ايه. نهدها.